ايا عسلامة الناس الكل، تويكا باش نتعداو ونحكيو على ال domain name service، واللي هو service مهم على الاخر باش نجمو نعملو correspondance بين ال nom نتاع ال nom de domaine نتاعنا و l'adresse IP. الفيديو هذيا باش تكون partie من les parties نتاع ال service et administration des réseaux. ما تنساوش تعملوا abonner، ما تنساوش زاد الفيديو هذيا تبارتاجيوها مع صحابكم، ومرحبا بكم الناس الكل، ويلا ننطلقوا directement. اول حاجه باش نحكيو عليها اللي هو ال service de résolution des noms de domaine. Le système des noms de domaine est un système hiérarchique qui assure la correspondance entre des noms et des adresses IP. علاش نحن نستعملوا فيه هذايا تويكا ال domain name service؟ اللي هو tout simplement كيفنا احنا معناتها العباد، كيف معناتها باش تحكي مع صاحبك ماكش باش تعيط له بال numéro تاع البطاقة تعريف، باش عندك نقولوا نحن 12 صاحب والا 15 صاحب، c'est impossible انك تعيط لصحابك بال numéro تاع البطاقة تعريف، باش تعيط لهم بالاسم نتاعهم على خاطر اسهل. هذاك هو بالضبط شنو هو ال domain name service، اللي هو باش يعطي nom لكل adresse IP. ما نجموش نكابتيو les adresses IP، donc معناتها نعطيو nom لكل IP address. ولنا كان باش نحكيو على ال résolution نتاع باش نعمل نحكيو على ال résolution des noms، باش تكون فما ال direct وفما l'inverse، فما زوز. الزوز هذوما كيف ما تشوفوا لهنا، فما ال direct اللي هو لهنا tout simplement، désolé دقيقه بركه، voilà رجعنا. باهي، اللي قلت لكم فما deux types نتاع résolution، فما direct وفما l'inverse. شنو هي الفرق بيناتهم؟ انه بال direct هذايا من nom de domaine، من domain name نجمو نطلعوا IP address، وفما زاد كيف كيف l'inverse، بال adresse IP نجمو نعرفوا ال nom de domaine نتاعنا، وباش تفرق في الحاجتين. باهي، فما حاجه مهمه تويكا باش نحكي عليها، في الكل adresse IP تنجم تافيكتي لها plusieurs noms de domaine. الحاجة هذية فاش نستعملوها؟ فما ال shared hosting، ما نعرفش كان تعرفوه والا لا، استناني لحظة دقيقة نحطو ال shared hosting. ال shared hosting par exemple تمشي ل OVH باش تهوستي خدمة وكل شيء، فما service اللي هو رخيص شويه يتسمى، عندك adresse IP واحده وتنجم تافيكتي plusieurs noms de domaine، تنجم تحطهم معناتها ال adresse IP واحده، mais تنجم تبدلهم ب les ports كيف ما حكينا في الفيديو اللي فاتت، حكينا على ال service نتاع الويب. به، كيف ما حكيت لكم تويكا، قلت لكم اللي كل IP address نجمو نافيكتيوها plusieurs noms de domaine، وفما زاد كيف كيف العكس، اللي هو هذايا nom de domaine واحد نجمو نافيكتيو له plusieurs IP، معناتها plusieurs adresses IP. ال cas d'utilisation نتاع الحاجه هذيا نستعملوها باش نصنعوا ال haute disponibilité. Tout simplement عندنا par exemple ال serveur اللي عنده l'adresse IP هذيا، ما نعرفش طاح، صارت له مشكله، عندك IP address واحده اخرى تنجم تهز تاخو ال main باش تكمل معناتها الخدمه نتاعها، وال service هذاك par exemple ما يتيحش، ولا ال site هذاك معناها ما يتيحش. Exemple كيف ما قلت لكم ال load balancing، فما ال redundancy باش نصنعوا كيف ما نقولوا نحن plusieurs معناتها copies ولا حاجات معناتها موجودين stand-by، وقت اللي كي تطيح الحاجه هذيك اللي موجوده في ال prod direct تمشي تعوضها ال IP address هذيك والواحد هذاك. باهي، بالنسبه لل geographic speed نجمو زاد كيف كيف نافيكتيو ال nom de domaine plusieurs adresses IP، وكل utilisateur يكون قريب ينجم يمشي ال adresse IP، اقرب adresse IP اللي هو، نقولوا نحن l'utilisateur في تونس par exemple لهنا، اقرب adresse IP اللي هي هذايا. Voilà، هذايا شنو الحاجات معناها اللي لازمتكم بالرسمي معناها تعرفوهم. به، لنا تويكا باش نحكيو على ال résolution directe كيفاش تصير هي وما فيها، اللي هو حاجة سهلة على الاخر. نحكيو على شجرة، عبارة الشجرة هذيا اللي هي ال racine متاعها اللي هي point. فما فيديو حكيت عليها في الانستغرام، حكيت على اليوتيوب كيفاش par exemple كي تكتب www.youtube.com point في الاخر ترتاح معناتها من les publicités اللي موجودين في اليوتيوب. هي هذيك d'ailleurs. كيف ما نقولوا نحن les publicités وكل شيء معدينهم، معناتها مافيكتينهم كيف ما نقولوا نحن ال nom de domaine اللي هو يقف لهنا في ال level ال un اللي موجود معناتها لهنا هكايا. واذا باش تزيد point في الاخر، ال point هذيك معناتها ماهيش ال end point هذيك اللي باش تهز معناتها لل publicité وكل شيء. donc هذيا كل bug معناها موجودة في اليوتيوب. كي تكتب www.youtube.com point التوا موجودة وراهي من 2012 ولا 2013، توا نحاوها. voilà، به. اللي هو هذايا عبارة ال route. أول حاجة معناتها باش تعملها، خلينا نكتبو ناخذو exemple www.google.com. voilà، نزيدو ال point، نكبرو فيها ونبدلو يبقى باش تكون واضحة. في ال exemple اللي لهنا تويكا، كيف ما تشوفوا الناس الكل، نجبد الحكاية شوية. باهي، في ال exemple هذايا اللي موجود فما www.google.com موجود كيف ما تشوفوا لهنا. ال point هذايا اللي هي من اليمين، donc نحن باش نمشيو من اليمين واحنا راجعين لليسار. هذيا ال point هي تتسمى ال racine اللي هي DNS root zone. DNS root zone هذيا tout simplement هي وين ال serveur موجود، اللي هما فما موجودين في كاليفورنيا، فما اللي موجود تلقاه فما تبع النازا، فما اللي تلقاه موجود في طوكيو، فما اللي موجود في normalement موجود زاد كيف كيف في l'Europe، normalement زاد كيف كيف. فما اخر، فما حاسيلو في برشا بلايص حاسيلو موجودين، فما في ستوكهولم زاد كيف كيف. voilà، حاسيلو ال DNS ال root zone هذايا عبارة ال serveur اللي باش يخرج منه ال nom de domaine هذاك اللي هي ال point هذايا، ال point com تاويكا اللي هو هذايا ال first level zone. ال first level zone هذايا كيف ما تشوفوا فيها او تتسمى زاده كيف كيف بال top level. ال top level هذايا zone اللي تكون point com، .edu، .gov، .tn زاده كيف كيف، plusieurs معناتها. فما معناتها top level معناتها domaine ينجم يكون ميدالي.engineer. ال .engineer هذيك. فما ال second level domaine اللي هو جوجل par exemple لهنا في ال cas هذيا اللي هي الجوجل هذيا تويكا كيف ما حكيت لكم. جوجل ماهيش google.com. به، voilà، ال second level ولا اللي هي هذايا second level domain اللي هو هذايا tout simplement كيف ما حكيت لكم اللي هي هذايا الكلمة متاع جوجل اللي موجودة لهنا. باهي، تويكا باش نتعداو لل third level zone اللي هي هذيا تنجم تكون ال subdomain. ال subdomain هذايا اللي هو tout simplement فما ما نعرفش كان تعرضكم اللي هي موجودة هيا par exemple فما mail soi-disant عندنا ال subdomain هذايا يتسمى بال subdomain اللي هو كل nom de domaine عنده subdomain. تنجم تحط 1000 subdomain. par exemple انا اسمي ميدالي.engineer، نجم نحط portfolio.medali.engineer، نجم نحط career.medali.engineer. هذاك اللي هو هذاك يتسمى ال subdomain. باش نتعداو تويكا لل résolution ال indirecte واللي هي بالعكس موجوده، اللي هي تبدا من كيف كيف زاد ال point هذايا اللي حكيت لكم عليه، يبدا ديما ب point. ال point هذيك اللي هي ناخذ l'exemple نتاعنا من هنا في ال cas هذيا اللي هي تبدا من اليسار لليمين اللي هو 192. لحظة بركه، on suppose اللي عندنا l'adresse IP هذايا اللي هي 192، 168، 100، 110. هذايا l'adresse IP كيفاش تتقرا في ال tri هذايا اللي موجودة لهنا؟ تتقرا من اليسار لليمين، تمشي لل 192، 168، 100 ومن بعديك 110، directement يتعدى لل nom de domaine هذايا اللي هو www.esprit.tn واللي هي l'adresse IP نتاعو هذايا. Voilà، هذايا ال résolution ال indirecte. باهي، بالنسبة تويكا الحاجة مهمه، باش نحكيو تو في حاجة مهمة على الاخر. Est-ce que لا لا ماشي، ما نعرفش كان تعرفوا والا ما تعرفوش اللي ال client وقت اللي par exemple كي تابي google.com، à chaque fois يقعد يمشي هو يرجع لل root معناتها لهنا ويعاود يرجع بالعكس معناتها والا كيفاش؟ لا، عندنا ال cache اللي هو ال cache local هذا يتخبى في وسط ال navigateur. Donc لهنا navigateur باش يعمل check، يشوف عنده في ال local est-ce que ال nom de domaine هذاك ال résolution صارت قبل والا لا. اذا صارت قبل باش تتحط في ال cache في ال navigateur باش نربحوا وقت، ما يقعدش يرجع لل root، لل serveur ال root اللي عندنا موجود. Donc مادام موجود في ال cache، directement تك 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 باش يتعدى ويركح الدنيا الكل. Voilà. Sinon كان ماهوش موجود في ال cache ال local اللي موجود عندنا هذا في navigateur، باش يمشي لل resolver. ال resolver هذايا تويكا باش يبوانتي على serveur DNS cache اللي هو اقرب serveur DNS موجود عندنا. ينجم يكون في تونس، ينجم يكون في المروك، ينجم يكون في فرنسا. ما يقعدش يمشي لستوكهولم ولا يمشي لامريكا شيرة النازا par exemple، معناتها يمشي للنازا باش من بعديك يعاود ياخو par exemple ال nom de domaine. لا، ما تمشيش هكاك. يمشي يعمل check لل serveur هذاك، اذا موجود ال cache غاديكا، c'est pas la peine انه يكمل لل serveur DNS. ال serveur DNS اللي هو هذايا ال root اللي توا نحكي لكم عليه. Sinon ال serveur DNS اللي هو l'autoritaire هذاك، ces serveurs sont spécifiques à chaque domaine et sont responsables de fournir les informations d'enregistrement DNS pour les domaines particuliers. Les serveurs TLD redirigent la requête vers les serveurs DNS autoritaires appropriés pour le domaine recherché. Sinon, فما serveur DNS ال cache كيف ما حكيت لكم، اللي هما les serveurs stockent temporairement les résultats des requêtes des DNS précédentes. Il aide à améliorer les performances en évitant de refaire une résolution pour les mêmes noms de domaine fréquemment demandés. Donc لهنا كيف ما حكيت لكم، ما يقعدش يرجع لهنا لل serveur ال DNS l'autoritaire كان موجود ال serveur ال cache موجود عنده، خاطر هو temporairement معناتها، sinon باش يتعبى ال cache نتاعو ويولي بعد ال serveur هذاك يرزان، ينجم حتى يطيح. Donc لهنا temporaire، كيف ما نقولوا نحن في الجمعة قداش فما des noms de domaine معينين، par exemple في البلاصة هذيك داروا معناتها les noms de domaine هذوكم، donc يحطهم في ال cache période نتاع جمعه، والاقرب بلاصة معناتها كي تضرب على serveur DNS ال cache هذاك كانوا موجود غادي، تولي ترجع directement لل navigateur، c'est pas la peine انه يرجع لل serveur DNS autoritaire. Voilà. باهي، لنا تويكا باش نتعداو directement لل TP تويكا. يلا نتعداو تويكا لل TP على رواحنا. كالعادة نمشيو نحلو ال terminal، واول حاجة باش نبداو بها اللي هو باش نعملو sudo apt update panfs. كالعادة باش نعملو synchronisation ال packages اللي عندنا موجودين في ال local بال les packages اللي موجودين في ال apt. Voilà. Voilà. باهي، توا باش نتعداو ل l'étape اللي من بعد، باش نعملو sudo apt باش نعملو sudo system control ctl ونعملو stop لل firewall نتاعنا. ال firewall نتاعنا يبلوكي les DNS de nature. Donc اول حاجة les résolutions من الاول بالكل، juste معناتها باش نعملو configuration، ومن بعديك ال firewall نجمو من بعديك نحلوه على رواحنا. اول حاجة ساعة كيف كيف باش نعملوها، باش نعملو installation لل BIND9. Donc نعملو sudo apt install -y باش directement. يعمل alias ال bind 9، وباش نصبو زاده كيف كيف ال bind 9 utils. وعندنا زاده كيف كيف ال bind 9 doc وال DNS utils. به، ال bind 9 هذايا هو اللي باش يكون ال serveur نتاعنا، اللي هو ال DNS server نتاعنا. وعندنا زاد كيف كيف ال bind 9 utils، اللي هو باش معناتها باش نستعملوا ال utilities اللي يخلونا ان نستعملوا معناتها ال bind 9. وعندنا زاد كيف كيف ال bind 9 doc، اللي هو documentation لل bind 9 بيدو. Voilà، نعملوا l'installation تاعنا. Voilà، l'installation كملت. تويكا باش نعملو sudo systemctl status bind 9. قلنا باش نتأكدوا، هاكا déjà active and running since 21 seconds. هاكا c'est bon. ننزلوا على ال Q. ما بعديك باش نتعداو باش نعملوا ال edit نتاعنا، باش نمشيو نعملوا sudo. انتم تنجموا تستعملوا النانو لهنا، انا معناتها نستعمل في ال Vim على خاطرني استانست بال Vim، juste على الحاجه هذيا وكها. باهي، /etc/bind. تو باش نعملوا ال configuration نتاع ال bind نتاعنا، .conf .options. شنو اللي عندنا؟ عندنا .local .zone و .options. كي ندخلوا لهنا باش نلقاو رواحنا في وسط ال fichier هذايا. Voilà، نكبروا شويه الكتيبه. OK، c'est bon. Voilà، باهي، كيف ما تشوفوا تويكا لهنا حلينا ال fichier هذايا. Donc اول حاجه باش نعملوها باش نمشيو بعد ما LAN en principe مال forward if your ISP forwards if binds listen. تحت ال options لهنا باش نزيدو حاجة اخرى اللي هي ال ACL LAN. Voilà، باش نحطو ال adresse IP نتاعنا. ال adresse IP هذيا لازمتنا نعاودو نرجعو لها، نعملو ifconfig باش ناخدو ال adresse IP نتاعنا ونحطوها لهنا. نحطو /24. Voilà، en principe هكايا c'est bon. من بعديك باش نعملو sudo named check conf /etc/bind/named.conf.options length mismatch. لنا خرج لي تويكا error، قال لي فما mismatch على ال 24 هذيك، على ال /24. Donc لهنا باش نعاودو نرجعو لل fichier نتاعنا اللي هي على خاطر tout simplement نسينا ال point virgule. خليني لحظة نعملو او. Voilà، تو باش نعاودو. مازال عندنا نفس ال erreur. خلينا نرجعو ساعة لحظة نعملو check، نعملو ifconfig netmask 155. باهي، juste لهنا باش نحيو ال /24 على روحنا، نجربو نعملو على روحنا. باهي، ناقصة ال point-virgule، point-virgule لهنا باش نزيدوها في الاخر، نعملو u اللي هي point-virgule. Check، c'est bon، امورنا واضحة. Donc توا كان نعملو sudo name net p، voilà صار ال bind هاكا، ça va، امورنا واضحة. توا نعملو sudo ss اللي هي باش نعملو بها، لحظة، boot into -grep named. Ss invalid. List normalement. Voilà. به، هذوما les protocoles اللي عندنا موجودين، وعندنا زاد كيف كيف les adresses IP اللي موجودين، عندنا ال named وعندنا ال PID نتاعهم، كل واحدة موجودة لهنا. خرجت لنا تويكا résultat، كل واحدة ما affecté عليها adresse IP كيف ما تشوفوا، سواء IPv4 والا زاد كيف كيف IPv6. هذايا زاد. باهي، تويكا باش نعملو sudo systemctl restart named، وعنا بعديك باش نعملو enable لل named. Donc لنا ال named ولا تخدم automatiquement وقت اللي كي ال PC معناتها نحلوه. Voilà. باهي، تويكا باش نمشيو لل sudo، نمشيو لل fichier اللي هو ال etc العادة /bind/named.conf.local. نمشيو باش نزيدو تويكا حاجات صغار اللي هما باش نزيدو ال zone متاعنا، نزيدو ال zone اللي هي باش نستعملو ال name متاعنا اللي استعملناه في الفيديو اللي فاتت، واللي هو باش يكون app.com. Voilà. باش نعملو type master باش يكون الماستر، وفما زاد ال file متاعنا اللي هو في /etc/etc/bind/zone اللي هو ال app.com. نعملو point-virgule ونهبطو ونزيدو normalement كهاو. توا بالنسبة لل zone تويكا باش نتعديو للي من بعد، باش نزيدو زادا zone واحدة أخرى، وال zone هذيا باش تكون بال adresse IP. ال adresse IP اللي عنا لازمتنا نعاودو نخرجو في ساعة ونعاودو ندخلو ونعملو ifconfig. Ifconfig نتاعنا هذايا باش تعطينا ال adresse IP هذايا. Adresse IP هذايا تويكا باش ندخلو لل local باش نزيدو ال zone. هذايا تويكا باش نافيكتيو l'inverse. توا نعملو هكا كالعادة، ال type باش يكون ماستر، وعنا زاد ال file متاعنا باش يكون موجود في /etc/bind/zones/app.com. Voilà. به، juste فما حاجتين صغار باش نزيدوهم لهنا، باش نزيدو ال in OK، en principe هكايا c'est bon. هذا باش يولي puisque هو l'inverse، donc هذاك باش يكون ال reverse نتاعنا. Voilà، نعملو point virgule ونخرجو. نتوما تعملو contrôle S en principe ومن بعديك تعملو contrôle X باش تخرجوا من ال fichier اذا تستعملوا في النانو. توا نعمل sudo named check conf. لهنا عنا erreur صغير اللي هو عنا point virgule. لحظة بركة، يلزم نعملو check على هنا point virgule. Voilà، امورنا واضحة. تو باش نعملو sudo mkdir باش نجوتيو les dossiers نتاعنا اللي حطيناهم تويكا في ال bind هذايا اللي موجود لهنا. هذايا باش نمشيو تويكا نصنعو les dossiers هذوما اللي هو ال bind/db. لا، /zones عاد. Voilà، ننزلو entrée. توا باش نعملو copier ال DB local اللي موجود في ال bind هذاك باش نحطوه في وسط ال dossier ال zone اللي تويك عملناه. نعملو cp اللي هو /etc/bind/ال bind/db.local اللي هو هذاك نفسه باش نحطوه في /etc/bind وباش نحطوه في وسط ال zone اللي عنا موجودين slash باش نسميوه ال fichier هذايا app.com. Voilà، توا كان نعملو cat هذايا ال fichier اللي عملنا له copier coller. Donc تويكا شنو اللي باش نعملوه؟ باش ندخلو لل fichier هذاك نعملو sudo vim، ندخلو لل fichier هذايا وباش نزيدو تويكا ال records اللي عندنا موجودين. Donc اول حاجه باش نزيدوها اللي هي ال at لهنا هذيا تويكا باش تولي تتبدل. فما حاجات هو standard هذايا اللي موجود، اما نحنا لهنا هذايا توا باش نبدلوه. هذايا ال localhost هذايا باش يولي يتسمى بال app.com واللي هو ال root متاعو app. باش نخليو البقية الكل كيف من هكايا، وباش نبدلو تويكا في ال records اللي عنا موجودين. Donc لهنا عنا ال in، ال at in هذايا، ال NS باش تولي ال bind server، ال bind server .app.com. وعندنا ال adresse IP نتاعنا هذيك باش نمشيو نجيبوها تويكا فيسا. كان ما تعرفوش هاوكا ال ifconfig، ديما ال ifconfig ذكروا هذيك تعاون بالكدا. نزيدو ال A، وعندنا زادا كيف كيف voilà. عندنا ال bind server هذايا باش تولي تتسمى بال bind server voilà. وعندنا زادا كيف كيف هذايا باش تولي 3 W اللي هي in ال A، باش نعطيو ال adresse IP نتاعنا اللي هي هذايا. توا باش تكون نعملو vérification، حطينا ال records نتاع ال bind server هذايا اللي موجود. Bien sûr في الاخر لازم نزيدو ال point نتاع ال root تاعنا. حطينا ال adresse IP تاع ال bind server، c'est bon. 3 W اللي هي in زادا كيف كيف، وال A ال record ال A واللي هي عندها ال adresse IP هذايا. ال adresse IP شاكك فيها انا الحقيقه، فيها هكاك هي ال adresse IP شبيها تراخ نعملو طلع هذه en principe معناتها 10. 10.0 10.0.2.15 10.0.2.15 10.0.2.15 c'est bon voilà. باهي باهي ال NS اللي عندنا موجودة تويكا لهنا هذيا ال NS هذيا تتسمى بال name server. نحنا تويكا باش نعطيو ال type نتاعها هي شنو. عندنا ال SOA هذيك اللي هي start of، هذيا اللي موجودة start of ال authority، منين باش تبدا معناها موجودة. وعندنا زاد كيف كيف ال A اللي هي هذيك ال A record اللي ديما نحطوها لل nom de domaine نتاعنا والا لل adresse IP باش نبوانتيوهم معناتها الزوز مع بعضهم. Sinon voilà راما كل شيء تويكا واضح. تويكا باش نعملو نفس الحاجة اما توا باش نعملوها في ال reverse بالعكس، معناتها توا باش نبدلو ال reverse اللي هو موجود في DB 127، باش نعملو له copier ونحطوه في وسط ال fichier هذايا وباش نسميوه point rev reverse voilà. سيدو توا باش نعملو vim وباش نخدمو نفس الخدمة تويكا بالضبط. En fait مش حاجة كبيرة تويكا باش تتبدل، mais باهي نمشيو توا لل localhost هذاك. هذايا باش يكون ال app.com، عنا ال root point ال app.com، وكأنه عرفتها، راني عملتش بال باهي. نعاود نعملو sudo، خدمت من غير ال sudo على خاطر donc les modifications ما همش باش يصيروا. Donc هذيا باش تتسمى بال app. كيف كيف هذيا بال app.com، لهنا .com، voilà. تويك عنا ال at هذايا تويك in name server باش نسميوه ال bind server .app.com. هي نفسها تويكا باش تتعاود زاد كيف كيف، اما بال 136 in PTR، وهذي ال bind server مرة أخرى app.com. شنو اللي عندنا آخر؟ زاد كيف كيف 136 PTR، عندنا اللي هي 3w.app.com. زيدو ال point نتاع ال root ما ننساوهش يا جماعة. Voilà. باهي، هو ال 136 هذاك اللي هو يكون لا اخر octet موجود في معناتها ال server's IP address. Donc لهنا في ال cas تاعي معناتها انا لنا بين لحظه اللي هي هذيا .15 معناها donc كيف ما حكيت لكم 15 كيف كيف في ال cas هذيا اللي هي 15. Voilà. به ال PTR هذيك تويكا اللي شفناها هي شنيا؟ ال PTR هذيا اللي هي ال pointer معناتها اللي هو معناتها ال pointeur معناها نتاعنا. وعندنا زاد كيف كيف ال SOA اللي هو start of authority. به ال NS هذايا اللي هي ال name server. Voilà. باهي توا باش نعملو check نشوفو ال syntaxe نتاعنا اللي هو named check zone app.com. في الاخر موجود في /etc/bind. No، لحظة نحطو ال bind /zones/app.com. Voilà. Okay هذايا مريكل. تويكا باش نعملو نتاع ال reverse اللي عنا غاديك اللي هو هذايا باش يولي .rev على ال app.com.rev. Okay c'est bon، ما عندناش erreur، normalement امورنا واضحه. توا نعملو sudo systemctl restart named، وعندك زاد restart لل bind 9 تويكا باش ال configuration. تتبدل اللي عملناها. توا كان نعملو dig، استناني، نعملو dig، صبيناها من ال utility، نعملو sudo www.app.com. Voilà يا جماعة، هاكا عطانا l'adresse IP، عطانا ال root هاكا متاعنا موجود، عطانا شنو اخر زادا موجود، عطانا ال size اللي هو 56، عندنا ال serveur اللي هو هذايا موجود واللي هو يستعمل في البروتوكول ال UDP. Voilà، en principe تويكا c'est bon. كان نجربو تويكا العكس، شنو اللي يعطينا؟ باش ناخذو ال adresse IP نتاعنا ifconfig، و normalement تويكا كي نحطو ال adresse IP نتاعنا directement يعرف اللي هي هذيك نتاع ال application نتاعنا. If لا dig هاد توا dig dig moins x هو ال reverse على ال adresse IP هذيك. Voilà يا جماعة، هو موجود اللي هو على ال app.com point. بالنسبة هذوما les adresses اللي قاعدين تشوفوا فيهم، هذوما متاع ال TP اللي فات اللي هو متاع ال serveur ال web. توا كي نمشيو نحيوهم، خلينا نمشيو تويكا نحيوهم sudo vim /etc/hosts، لا hosts. Voilà هذايا هاو نحيناه direct. نجربو تويكا مرة أخرى على ال 10 اللي موجود هذاك. هاكا يقول لك ال dig عرف اللي هو Ubuntu. ARP لازم توا نعاودو نعملو ال restart بتاعنا، ال restart الأخرى. www.app.com. Voilà هذايا ال answer section. هاكا CNAME، خذا CNAME، هاكا ال domaine نتاعنا اللي موجود اللي هو هذايا تراو فيه. هاكا عنده ال A record موجود جو به. هاكا نعملو l'inverse اللي هو moins x لل adresse IP اللي عندنا. Voilà، اما لهنا فما حاجة صغيرة نعملو لها check ونشوفوها. باش نرجعو لل fichier تا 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 هيا. app.com. Restart. اما juste حاجة حبيت نتأكد منها راه وكهو. باهي www.app communication error timeout. Voilà، هاكا ظهر موجود عندنا، ça va. في ثالث مرة اختفى. Dig moins x تويكا لل adresse IP نتاعنا. نعملو ال add 102 add هكا 10. Voilà، c'est ça. هاو عندنا ال SOA، Service of Authority، c'est bon، أموره واضحة. En principe هكايا تويكا c'est bon. Voilà يا جماعة، juste فما حاجة صغيرة يا جماعة، واللي هي عملت لنا المشكلة الكل، اللي إلى هنا نحنا في ال named.conf.local هذيا لازم normalement نزيدوها ال point in-sys addr.arpa. نعملو تويكا على روحنا الين en principe. نعملو توا check ونتستيو. حاجة أخرى، puisque l'octet زدناه في ال fichier الآخر، donc هذايا زادا automatiquement نحيو منه ال octet هذاك. نعاودو مرة أخرى، نجي نجربو مرة أخرى، named 0.9، نجربو ال dig، نزلنا في نفس المشكلة. علاش؟ باهي، voilà يا جماعة، باش نكملو تويكا في ال partie هذيا باش نعرفو المشكلة وين، و apparemment شلقت معناتها بالمشكلة، على خاطر هذيا normalement يتقلب بالعكس، معناتها les adresses IP معناتها يكونوا مقلوبين بالعكس، معناتها 2.0.10 en principe معناتها هكاكا. Voilà، voilà يا جماعة، المشكلة كلها طلعت لهنا. كيف ما حكيت لكم كنا نخدموا بال partie هذيا، كنت قالب معناتها l'adresse IP هذيا كانت 10.0.2، وهي لا بالعكس، لازم تكون بالعكس، تبدا معناتها بال 10، بعديك 0، بعديك 2، معناتها قلبتهم انا، اما هما معناتها normalement معناتها يكونوا هكايا. Voilà، هذايا العكس زاد كيف كيف تويكا مشى وتوا validé كل شيء. ال answer هيكا رجعت انا تويكا retour، ال retour هذيك directement معناتها هذايا معناتها ال pointeur نتاعنا هو هذوما، فما 3w.app.com اللي حطيناها، وفما ال bind server.app.com. Voilà، يعطيكم الصحة يا جماعة، j'espère que فهمتوا معناتها شنو هو تويكا ال partie نتاع DNS. الحق تعب شوية خاطر فما partie معناتها كانت ضيعها سيء، تحس روحك اللي انت لازمتك تبدا تتبع، اما هذاك هو كل شيء، معناتها لازم واحد معناتها يوسع باله شوية باش يعرف معناتها المشكلة وين وكل شيء، لازم يكون عندك l'esprit انك تعرف معناتها كيفاش تديباجي وكل شيء. Voilà، هذه ال partie نتاع DNS. ان شاء الله تكونوا استنفعتوا الناس الكل. ما تنساوش تعملوا abonner، تلقاوني موجود على ال socials، في الانستغرام، في التيك توك، وفما زاده تلقاوني زاده disponible موجود في لينكدين، محمد علي الدريدي، ميدالي بال y point دريدي. تنجم تلقاوني في الانستغرام، في التيك توك، تنجم تلقاوني زاد كيف كيف في اللينك تري، يعطيكم الليسته كامله. مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا استنفعتوا، وما تنساوش تعملوا abonner يا جماعه، ونشوفوكم ان شاء الله في فيديو واحده اخرى.